بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما زلنا في مجموعة من المسائل المحلولة للعلاقات الخاصة باليونيفورم سيريز. عندنا المثلث اللي قدام حضراتكم المكونات المعروفة اللي هي الاف والبي والاي. عشان تحول من اف الى A هتعتبرها هي المعكوس بتاع واحد على A على F، لكن ممكن ان انت بطريقة غير مباشرة ان انت تحول من F ل B ثم من ال B الى ال A زي ما حضراتكم شايفين. لان طرق حل المسائل ممكن تكون لها طرق مختلفة، ممكن تكون دايركت واندايركت ان انت بتحول الى حاجات تانية. قدام حضراتكم ده الشكل المثلث ده اللي هي تحويلة من البي الى الاف بتستعمل المعامل اف على بي، ومن الاف للاي بتستعمل المعامل ايه على الاف. يبقى ده الاندايركت، التحويل الغير مباشر للعلاقه من بي الى ايه. ففي ثلاث علاقات بينهم قدام حضراتكم، ان بي على ايه ممكن ان هي تساوي حاصل ضرب المعامل اف على ايه في بي على اف. الاف على طول مع الاف، وهنرجع تاني للبي على الايه. الايه على الاف ممكن تكون بطريقه اندايركت بتساوي البي على الاف في الاي على البي. البي هتطير مع البي وفي الاخر هوصل لايه على الاف. اخر علاقه اللي هي الاي على الكابيتال بي الانيوتي على البريزنت فاليو بتساوي اف على بي ضرب الاي على الاف. نشوف مع بعض باذن الله مجموعه المسائل لتشرح وجهه النظر دي. قدام حضراتكم في نهايه شابتر 2 من كتاب ليلاند بلانك وانتوني تاركين اللي هو الكتاب انجينيرنج ايكونومي، موجود في مثال 216 في صفحه 80. كان اصل المثال بيقول لك علل ليه الاشكال الاربعه دي مش يونيفورم سيريز انيوتي. زي ما قدامكم حضراتكم شايفين، مثلا على سبيل المثال الشكل الاولاني عندي يونيفورم سيريز انيوال يونيفورم سيريز كل سنه، لكن عند السنه الثانيه مفيش هنا حاجه، وبالتالي لا يمكن ان احنا نعتبره يونيفورم سيريز واقدر ان انا احسب باي معاملات سواء كانت ايه على بي وعلى ايه على اف. مطلوب في المساله الاولانيه حساب قيمه البريزنت فاليو عند التايم بتساوي 0. المثال الثاني برضه ما يعتبرش يونيفورم سيريز لان عند السنه الخامسه مفيش فيها اي ايداع ومطلوب حساب الفيوتشر فاليو. الشكل الثالث عندنا مجموعة من الأسهم أو الإيداعات في 4 سنوات فقط من الخمسة، السنة الأولانية مش موجودة، مطلوب حساب البريزنت فاليو. الشكل الأخير عندنا شكل لإيداعات متدرجة من 100 إلى 150 إلى 150، مطلوب حساب الفيوتشر فاليو عند التايم T3. نحاول إن شاء الله نحل هذه المسائل بطرق مختلفة، بس المهم ان هذه الطرق المختلفة تصل الى الحل في النهاية. بإذن الله نبتدي بحل المثال الأول. احنا عندنا الانترست في الأربع مسائل، الانترست فاليو بيساوي 10%. هنبتدي الأول بطريقة الكاش فلو مومنت ونختار بيفوت بوينت عند التايم تي بتساوي 0. بنقول السميشن بتاع المومنت عند التايم تي بيساوي 0 لكل القوى مع اخذ في الاعتبار الاتجاهات. عندي البي نازل لتحت يبقى ماينس بي ضرب 1 في اي اس 0 عشان نفس النقطه. الاي بتاعتي 10%. عندي اللود ده المومنت بتاعه جاي انتي كلوك وايز يبقى يساوي زائد 100 والنقطه على شمالي يبقى اضرب في 1 من 10 اس ماينس 1، او اقول 100 على 1 من 10. عند السنة الثانية مفيش حمل. عند السنة الثالثة المومنت عند البيفوت بزيرو بيساوي زائد 100 في 1 من 10% أس ناقص 3. أنا بعتبر أنا واقف هنا، اللي على شمالي بقسم على 1 على اي، واللي على يميني لو احتاجته بضرب في 1 زائد اي أس
ان المسافه المتغطيه. طيب نروح للرابعه. المومنت اللي هنا بيساوي زائد 100 في 1/10 أس ناقص 4. آخر واحدة المومنت بيساوي زائد 100 في 1/10 أس ماينس 5. السميشن ده بيساوي 0. هودي البي ضرب الواحد في الناحية التانية، وأجيب الإكسبوننت الماينس أخليه كفراكشن زي ما حضراتكم شايفين. العلاقة دي هي مش جديدة بالنسبة لنا، هي بتقول لك إن البوزيتيف فاليو أو البي في الاتجاه الموجب بيساوي تحويل الدي على ده، تحويل الدي على ده، تحويل الدي على ده، تحويل الدي على ده. قدام حضراتكم كل ايه من دول بتساوي 100، يبقى البي بتساوي 100 في 0.909 زائد 0.7513 0.683 زائد 0.62029. ادي 1 2 3 4. بنحسب 1 2 3 4 مظبوط. اجمع العناصر دي واجيب الاجمالي بتاع الاربع ايتم دول 2.964%. هيدي لك ان البريزنت فاليو للمجموعه دي بتساوي 296.4 اللي هو ابروكسيميتد 296. نتنقل للشريحه اللي وراها بطريقه الحل اللي هي نفس النتيجه، بس هو عايز يحسبها باستعمال جدول الانترست، وعايز يخليها في علاقه زي الفاليو اللي قدام حضراتكم، انك تقول بي بتساوي A بي على الايه كوما اي كوما ان. طب عشان احولها الى انيوال سيريز بعمل ايه؟ باجي عند الخانه الفاضيه واحط 100 فوق و100 تحت، كان انا ما ضفتش حاجه. وبالتالي استفدت انه عندي 5 ايداعات. للخمس ايداعات دول اقدر استعمل العلاقه ايه على البي طالما ان انا عايز اروح اجيب البريزنت فاليو، لكن يظل الايداع ده كانه نزل لتحت ماينس، فلما يروح للبي بيروح بماينس ساين بعلاقه الفيوتشر. ده يعتبر فيوتشر بالنسبه للنقطه دي، يبقى ماينس اف بي على الاف. نشوف مع بعض. يبقى البريزنت فاليو بيساوي لان يو جي اي انا عايز البي مضروب في البي على الاي كوما اي كوما ان ناقص الاف بي على الاف كوما اي كوما ان 2. ليه ان 2 وان 1؟ الاثنين دول مختلفين، ده الان بتاعته صغيره وده الان بتاعته 5، ده الان بتاعته 2 وده الان بتاعته 5. هنعوض قيمه الاي، هنلاقي الاي بيساوي 100 بي على اي كوما اي 10%، وهنا 5 ناقص $100. علاقة البي على الاف 10 وعدد السنين 2. هتستعمل الجدول اللي هو الانترست فاليو بتاعنا. بحتاج المعامل بي على الاي عند ان بتساوي 5. اروح عند ان بتساوي 5 اجيب البي على الاي، ادي البي على الاي بتساوي 3.791. يبقى المعامل ده هتضرب في المية ناقص المية اللي هي دي في المعامل اللي هو بتاع بي على الاف بتاع السنتين. هروح السنتين لغايه اما اشوف البي على الاف هتلاقيه 0.8264. الاجمالي 296.46%. النتيجه الاولانيه كانت 296.4. الاثنين قريبين ده عشان موضوع الراوندنج لانه بيحصل تقريب. طب واحد تاني هيحل بطريقه تانيه. تعال نشوف مع بعض ايه الطريقه التانيه اللي هنحل بيها نفس المثال. واحد هيجي هنا عند السنة الثانية هيعتبرها كأن هي بريزنت فاليو، هيقرب دول ويجيب البريزنت فاليو دي وياخد البريزنت فاليو بالنسبة لدول اللي هي تعتبر فيوتشر ويقلبها إلى البريزنت فاليو عند التايم زيرو بتاعنا، واحنا عندنا 100 عند الزمن 1 هتبقى كأن هي بعلاقة الفيوتشر والبريزنت. هعتبر ده اسمه بي داش، وهنا ده 100. نحسب البي داش الاول. البي داش ما هو الا عباره عن $100 في علاقه بريزنت على انيوتي كوما 10
كوما 3، لان دول 3 سنين انا واقف هنا في المنطقه بتاعتي اللي هي دي، وانا محتاج هنا بي على ايه 10% و3 سنين باستعمال نفس الجدول اللي فات اللي هو بتاع الانترست ريت. الفاليو بتاع البي على الايه هو 2.487 بس ان بتساوي 3. جبنا البي داش نركنه على جنب. طب بالنسبه عند التايم تي بتساوي 1 البريزنت فاليو بيساوي ايه؟ ده يعتبر فيوتشر، والنقطه دي على شمالي يبقى هقول في 1.1 اس ماينس 1 اهو. او كتابه هتقول ان البي نتيجه الحمل ده بتساوي 100 بي على الاف كوما 10% كوما 1. طب عشان تكسبه كاكسبريشن هتقول ايه؟ هتقول ان البريزنت فاليو ما هي الا عباره عن مجموع 2 بريزنت فاليو، واحد ناتج من الحمل او من ال $100 اللي عند السنه الاولانيه فعلاقتها 100 بي على اف كوما 10 كوما 1 زائد البي داش. البي داش اللي احنا كنا حاسبينه هاخده هنا يبقى ال $100 نفتح قوس بي على ايه 10% و3، واروح براجع بعد كده محوله في بي على اف في 2 اهو، هحوله كده يبقى كانه حصل ضرب الاثنين دول في بعض، يبقى زائد $100 في بي على ايه كوما 10 كوما 3 في افتح قوس كبير بي على اف كوما 10% كوما 2. يبقى انا دلوقتي دي اللي احنا كنا ابتدينا قلنا ان انت ممكن توصل بطريقه غير مباشره ان انت بتستعمل معاملين تضربهم في بعض. يعني ان انت بتتحايل بتاخد شويه من الانيوتي تحوله الى بريزنت فاليو عند النقطه اللي هي نقطه الصفر النسبي، وبعدين ترجع تاخد الفيوتشر تحوله لبريزنت بعد كده. نعوض، احنا عندنا بي على اف بتساوي 100 على 1.1 زائد ال 100 دي ضرب البي على الايه اللي هو 2.487، وعندنا البي على الاف هي 1.1 أس ماينس 2، يعني نقدر نكتبها 1 على 1.1 تربيع. نظبط هنلاقي ان القيمه تطلع ان البريزنت فاليو عند التايم 0 بتساوي 296.44 قريبه برضه من الحل الاولاني. طيب في طريقه ثانيه، ممكن طريقه ثانيه واحد يحلها. ايه الطريقه الثانيه اللي واحد يحولها؟ ان هو يحول هذه الاموال الى فيوتشر فاليو بس ياخد النقطه دي كنقطه البريزنت فاليو، يبقى بالمعامل اف على ايه يحول دول لاف، ويجي على ده يحول ده بي على اف، ويرجع ياخد الافات دي كلها يحولها بالعلاقه بتاعه الاف الى البي. طيب اذا اعتبرنا ان دول ايه لمده 3 سنين اللي هو الفرق بين السنه الخامسه والسنه الثانيه، يبقى نقدر نقول ان الفيوتشر فاليو بمعلوميه الانيوتي بيساوي ايه؟ افتح قوس اف على ايه كوما اي كوما 3. الاي بتاعتي 10%، يبقى المعامل من الجدول اف على ايه بيساوي 3.310. هاخد ده وارجع بعد كده احوله بعلاقه البي على الاف بس لمده كام 5 سنين. يبقى تعالى بقى نراجع مع بعض. يبقى الفاينل بريزنت فاليو بيساوي تجميع من التايم تي 1 لل 100 هضربه في بي على اف 10% كوما 1 اللي هو ده زائد الانيوتي اللي هو كان راح هنا الفيوتشر فاليو بضربه كل القوس ده في علاقه بي على الاف كوما 10 كوما 5، وبالتالي البي البريزنت فاليو بيساوي 100 على 1.1 زائد ال 100 في 3.31 مضروبه في 1 على 1.10% أس 5 عشان أنا برجع للبريزنت فاليو. بنظبط وناخد 100 كعنصر مشترك ونظبط الأقواس هيدينا 296.43 اللي هو نفس القيمة. يبقى احنا حلينا المثال بعدة طرق. في الطريقة التقليدية إن أنت تعتبر كل واحد من دول إن هو فيوتشر فاليو، فتيجي عند ال 100 وتحولها بعلاقة البي على الاف،
وتيجي عند ال100 دي تحولها بعلاقة البي على الاف، بس هتقسم على 1.1 أس 3، وتيجي عند ال100 دي وتحولها بعلاقة البي على الاف، هتقسم على 1.1 أس 4، وتيجي على دي تحولها إلى بريزنت فاليو، إن أنت تقول 100 على 1.1 أس 5. عايز تكتبها كإيكويشنز، هتقول البي بتساوي 100 بي على اف كوما 10 كوما 1 زائد نفس ال 100 بي على اف كوما 10% كوما 3 زائد ال 100 في بي على اف كوما 10% كوما 4 زائد ال 100 الأخيرة بي على اف كوما 10 كوما 5 لعدد 5 سنين. المفروض إن الإجمالي بتوع دول يساوي 296.43. استعرض مع حضراتكم بالنسبة للمثال الأول الطرق المختلفة وكيفية وأنماط التفكير، إن أنت ممكن تحل مسألة بكذا طريقة، بس في النهاية لابد إن يكون الحل النهائي هو متساوي. نشوف مع حضراتكم المثال الثاني بإذن الله، لكن في المرة المقبلة أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله.